السلام عليكم متتبعي الكرام، نتمنى تكونوا استفدتوا من الفيديوهات ديالي اللي قبل. وان شاء الله هذا النهار عندنا عاود درس جديد ديال كيف توصل مونطو كول طايور بلي بوش جيلي. ها هو انا راني كنرسم لكم يعني رسم تقريبي باش هكا تكونوا عارفين يعني كيف داير. اول حاجه نحتاجوها باش نبداو الفصاله تاع المونطو. انا راني كنوصل لكم مع الثوب باش يجي لكم يعني حاجه سهله. يعني كنحاول ندير لكم حاجه اسهل. يعني اي حاجه الا عرفنا كيفاش نخدموها كلشي راه حتى حاجه ما صعيبه. على بركه الله نبدا. اول حاجه غادي نديروها هي الطول ديالنا. كنخليو 4 سنتيم ديال العطفه. هاهي نديرو الطول ديالنا اللي حنا حابينه، يعني فين ما بغينا يوصل. صافي ها هو نتمنى يكون باين هكا. المهم هاد لا ليزيير كنحيدوها. الاشاره يعني نعاودو من الاول. هنايا توب يعني نشوفوا لو سونس تاع التوب، يعني الجهه اللي رطبه هي اللي كتجي هابطه، الجهه اللي رطبه كتكون هابطه. صافي نحيدو لا ليزيير كنخليو 10 سنتي. ها هي غادي نهبطو معاها كامله 10 سنتي 10 سنتي حتى لتحت. فين 10 غادي دابا نحطو القياسات ديالنا. هي الكتاف كنحطو الكتاف ديالنا زائد سنتي تاع الخياطه، لان كيما نقول لكم دائما لحقاش راه حنا نفصلو على الثوب. ملي كيكون في الثوب ملي كنفصلو في الباترون يعني نرسمو الباترون كلشي كنزيدوش الخياطه حتى نحطو الباترون على الثوب وكنزيدو له الخياطه ديالو. حتى الكتفين يعني مقسومه على زوج، يعني عرض الظهر مقسوم على زوج. درنا 7 سنتيم تاع العنق، هنايا هودنا 2 سنتيم تاع الكتف ودرنا خط متصل. دابا غادي نديرو على حساب 12 سنتيم نهمدو بيها ونديرو الدائره تاع العنق هنا. المهم غادي ندير الاول القياسات ونفهمكم في هذه البلاصه اللي هي مهمه باش يخرج لنا الكول طايور. كنجيو هنا نديرو القياس تاع السيده اللي غتلبسو، نزيدو سنتيم تاع الخياطه ونديرو الدوره تاع التركيز ديالنا. دائما الامام كنقولكم كيكون داخل باش هكا ما يجيناش على الشكوى ولا شي حاجه. كنهودو هنايا بين المونطو كنهودو 14 نهودو 20 حسب السيده. كنديرو محيط الحزام، ربع محيط الحزام زائد سنتيم تاع الخياطه، ونديرو هنا ربع محيط الخصر زائد سنتيم تاع الخياطه وكنسيرهم بعضهم بعد. نكملو الطول ديالنا حتى لتحت. هذا المونطو بغيتو يعني تحت الركبه، يعني غادي نعطيو واحد شويه تاع الاباطه. يعني هادشي اللي عندنا هنا 35 نكملو على العشر تاعنا هكا 35 نزيدو لها واحد 2 سنتيم يعني 37. ها هي نجيبو بالماء هكا ونكملو الطول ديالنا. ان شاء الله نحاول باش ندير لكم الخياطه ديالو. نجيو لهاد البلاصه هي هنايا حدا هاد العشرة. حيدو من الحوالي باش تبان لكم. يعني هاد البلاصه هادي بلاصه العنق ها هي. كنجيو للين طا يعني
في الجهه نتاع الحزام هنايا هكا. هنايا هيا نخرجوا 5 سنتيم، 5 سنتيم. وهنا نمشيو نيشان جهة العنق ونجيبو هذيك 5 سنتيم. هاي ولا يكون هادشي مفهوم. هو هكا، يعني خلينا هذيك 10 سنتيم. جينا في جهة لاطاي يعني جهة الحزام، فين كان عندنا دورة الحزام تما خرجنا ب5 سنتيم، هنا ب10 وجبناه نيشان حتى لهنا. في حالة اننا بغينا الكول، نجيب الدفتر باش نفهمكم. يعني هنا الكول، هذا الكول هذا اللي هنا بغينا هذا يمشي من هنا وهذا يمشي من هنا، فاهمين؟ يعني هنا يمشي هاك ويمشي هاك. بغيناهم يجيو متقاربين، يعني كيكون طالع يجي هكا، كنجيو هنا لهاد البلاصه هذه، كنطلعوا 1-2 سنتيم ونطلعوها هكا. عاد نديرو باش مين يولي لنا هنا كيولي ويجي الكول الاخر، يعني الكول شوميزيه معاه، غادي من ندوروهم هنا يجيو متلاصقين. بغيناهم هكا بحال اون في، يعني نجيب بيناتهم واحد الفي، كنخليو هذا غير نيش صافي. نجيو نهودو هاد 5 سنتيم، تهبط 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 حتى لتحت، نهبطوها كامله حتى لتحت. هادي بحساب لي بوطو. درت تاع هنا يعني لاطاي هنا، ما حنا ما دايرين لا ديكوب لا حتى شي حاجه، جاي سامبل. يعني هنا سامبل في الوسط، يجي هو هنا، يعني نخدمو على هنايا الطرف هنا، يعني الكول طاير. جينا يعني خلينا 10 سنتيم، ترسينا تحت، ترسينا لاطاي، يعني حطينا لاطاي كامله. جينا هنا خرجنا 10، جينا في جهه يعني جهه الحزام، عند بلاصه الحزام لا لينتاي، خرجنا 5 سنتيم وهنا خرجنا 10 ومشينا هكا. قلتلكم الا بغيتو يعني كول طايور يجي في نخليوه نيشان، ولا بغيتو يجيو هو الكول شوميزي متلاصقين كنطلعو هنايا 1 سنتيم. دابا هاهي قطعنا هاد البلاصه، قطعنا هنا. غادي نجيبو باش نخدمو الذهب ديالنا. حيدو الامام هكا، نجيبو باش نخيطو الذهب هكا. من باش نقطع، لانه يقدر تشوفوا حتى التور كيفاش نقدروا باش نصاوبوه. يعني لان هنا الا جيت ندير الظهر هنا ما يمكنليش، هذا الشيء ما يقدنيش، يعني هنا ما يقدنيش. غادي نحاول ندير الظهر يعني بالجهه اللي هنا هكا. صاوبوا الثوب، خرجي هذا نخرجوا، كان عندنا شي ديفو في الثوب ولا شي حاجه نخرجوا لتحت هكا. نجيو هنايا غنفضل هكا باش يبقى يبان لي طباشر. بالنسبه للظهر وهنا حتى لتحت هكا. هذا الشيء اللي بقى لنا هنا
نحاولوا نديرو به لي مونش يعني اليدين. صافي هنا هكا حطينا بليغ دو تيسو يعني الطويه ديال الكتان حطيناها على الطب مع ديك العشرة. هذا كيكون غير في الامام. الظهر خاصو يكون صافي. الظهر نطلعو هنايا 2 سنتيم هكا، هنا نطلعو واحد 2 سنتيم، هنا نجيبوه نيشان هكا، نجيو هنايا نهوزو 2 سنتيم، جينا الدورة نتاع الظهر، هنايا كنطلعو نيشان هكا، عندنا الدورة صافي. يعني هنا باش نتحركو مكنوش من الا درنا هنا حتى صغير من نتحركو منقدرش نتحركو بالراحه صافي. والباقي كيكون كيف يعني باقي كلشي كيف كيكون تام هكا كيما يكون واضح. دابا غنقطع، دابا غادي نديرو لو ريفير ولا لي زونفور نتاع الكول. الاول لو ريفير نتاع الكول شعر كول طاير عطا ان شاء الله في المره المقبله غادي ندير لكم الكول شعر. شنو كنحتاجو؟ كنجيو هنايا هكا نتراسيو العنق هكا، نتراسيو مع الكتف، نتراسيو هكا نتراسيوه حتى لتحت، حتى لتحت. هنايا يجينا 2 سنتيم ناقص على الربوع، يعني لو ريفير كيجي لنا 2 سنتيم ناقص 2 سنتيم ناقص هكا باش يجي لنا لا فينيسيون مزيان. راسينا هادشي دابا غادي نديرو هنايا 7 سنتيم، هنايا هكا 7 سنتيم، ونجيو هنايا لاني تاي نديرو الحساب 14 سنتيم، نجيبوها هكا لتحت، نجيو هنايا شو هادشي اللي عطانا 11 ونطلعو طالعين حتى الفوق. الا ما كانش التوب ولا نقدر نديرو هنايا واخا غير 6 سنتيم، لان هنا خصو يكون عريض، لان هنا ملي غادي تقلب لنا الكول خصو يكون ميجيش باين التوب التحتاني، يجي مقلوب من هنا صافي. نقطعوه ونرجعو. دابا غادي نديرو الكول اللي كيكون مرافق هنا، يعني كل شميزي كيرافق باش نكملو به فوق. الكول كيفاش نديرولو؟ شنو هو القياسات اللي ناخدو؟ كنجيو من هاد العشرة اللي عندنا هنايا لسقت الكتاف نتاع الظهر والقدام باش ناخد هاد الدوره، هاد الدوره ناخد القياس ديالها باش ندير لها الكول ديالها صافي. كنجيو هكا نوقفو المات هنايا هكا، ناخدو هاد القياس اللي هو انايا خرجت لي 26 هذا هو اللي كنحتاجها في الكول. ها هو كنجيبو الطرف تاع الباترون، ماعادش نقدر نفصلو ديريكت على الكتان، ولكن نتوما الاحسن ندير لكم الباترون ديال الكول. كنجيو ناخدو هذيك 26 ديالنا، ها هي. انا استعملت طباشير باش يبان لكم، انا القلم ما غاديش يبان وما عنديش فوتر هاد الساعه، درت طباشير باش يجي لكم باين. غادي نسطرو واحد الخط مستقيم هكا
كيكون عندنا هنايا 26، هنايا كتكون عندنا 10 سنتي، ها هي 10 سنتي هكا مستقيم. كنجيو هنايا نطلعو سنتيم، هذا هنا كيكون الثوب مطوي، يعني هذا جهة الظهر هنايا، جهة الظهر يعني جهة العنق نتاع الظهر. كندخلو 9 سنتيم، ها هي كنطلعو هنايا سنتيم، ها هو نجيبو هنا، كندير هنايا هاد السنتيم لهاد السنتيم. صافي نجيو هنايا، انا ما بغيتوش كبير بزاف، غادي نطلع غير واحد السنتيم هنا، نخرج بواحد السنتيم، كنجي هكا ندخلو من هنا هكا واحد 15 سنتيم، يعني كتكون من هنا، ها هي نتمنى يكون عندكم واضح هكا. يعني درنا نصف دائرة العنق، جينا هنايا هذه جهة مطوية، قد تكون هنا مطوية، يعني جهة الظهر غادي يكون العنق تاع الظهر. دخلنا 9 سنتي، طلعنا هنا بواحد سنتي، درنا هنا كامل، يعني من هنا لهنا كاين 10 سنتي. صافي جينا هنا طلعنا بواحد سنتي، وجبنا هاد الخط عند 9 و9 جبناها عند السنتي. جينا هنا انا ما بغيتوش بزاف كبير، طلعت غير بواحد وخرجت بواحد، يعني نطلعو بواحد ونخرجو بواحد هكا. كنجيو هنا ندخلو واحد 15 سنتيم، وهنايا كنجيو هكا نحاولو ناخدو القياس هنايا هكا. واخا ما يكونش عندكم باترون ولا كنجيبو شي توب، يعني ما كنكونوش محتاجين التوب كيكون واقف، يعني كنفصلو فيه هاد القط وكنخدمو به. صافي نزيدو يعني سنتيم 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 نتاع الخياطة هكا، هنايا سنتيم تاع الخياطة. هكا نجيبو الطرف الآخر، نحاولو ناخدو غير الحاجة اللي نحتاجو، باقي لنا عاد الجيوب، باقي لنا واحد ما يبقاش غير يضيع في الكتان، يعرف كيفاش يحط الكتان، كيفاش نحافظو على الكتان، ناخدو غير اللي نحتاجو. دابا غادي نفصلو لي بوش، يعني لي بوش الجيل. شنو كنحتاجو في القياس؟ كيكون عندنا من 20 حتى ل 24
22 حتى 24. حنا نديرو غير 22 صافي. واحد اللي يكون متمكن راه غير 22 غير 20 تكفيه. الا ما كانش واحد خايف يعني مبتدئ واول مره كيدير، انا ننصحكم هنا تاخذوا القياس وان شاء الله غادي نوريكم الطريقه نتاع الخياطه. تاخذوا دي بياس يعني تو بياسات وتخدموهم، يعني تخدموا 2 3 4 حتى تمكنوا منهم، عاد تخدموهم في لابياس باش هكا، لان هادو ما يتحملوش الغلط. اذا غلطوا ولا ضيعتوهم غادي تضيعوا مونطو كامل. يعني من الاحسن يعني الا كنتو بغيتو ديروهم في جلابه ولا فيست ولا مونطو ولا في اي حاجه بغيتو ديروهم، من الاحسن تخدموا هاد لي بوش، يعني هاد الجيوب تعلموهم في بياسات، يعني بياسات واحد 3 4 حتى نشوف نكون متمكنه منهم، عاد نخدمهم في لابياس صافي. هنايا كنديرو 22 كنديروها على 8 سنتي، 8 سنتي. من 20 على 8 سنتي. انا من هاد لابياس غادي نخرج 4 نتاع لي بياس، يعني هادي نحتاج فيها 4. زوج هما اللي غادي يجيوني الجيوب، والزوج غادي يجيو هما الغطاء الداخل، باش هكا ما كيبانش شي تبخر. واخا غادي نديرو لا دوبلور للجيوب يعني باش يكون الغلاف الداخل تاع الجيب، ولكن في الوجه خاص يبان لنا هذا من الأحد. يعني غادي نديرو 4 تاع لي بياس فيهم 22 على 8. هادو كاملين يعني هذا غادي نديرو لهم فيزلين، يعني نديرهم فيزلين ونحدوهم، يعني نصلحوهم مزيان باش يلصق. كنطويوهم هكا يعني هكا هذا ونحدوهم باش يكونوا عندنا مطويين باش نوجدوهم باش نخدمو. يعني ضروري الفيزلين هنا وهنايا يتنطواو، هاد زوج يتنطواو وزوج لا، زوج كيبقى كما هادو. يعني نجيبو الربع ديالنا هنايا بلاصه فين غادي فين نديرو الاخر. حتى هاد البلاصه فين غادي نديرو الجيب حتى هي تكون عندنا، خصها تكون عندها فيها الفيزلين. هنايا كنفضل انايا هنا على حساب 24. الا كنتو غادي تعبروا من هنا من الطول وكلشي 48 حتى ل 50، 48 حتى 50 من الاعلى للعنق. نحطو هنايا اول نقطه الجيب بغيتهم هكا، عايش بغيتهمش غير النيشان، كنعبرو فيهم 15 سنتي. الجيب غادي يكون فيه 15 حتى ل 16 سنتي. ها هي كنعبرو الاول من يعني ظهر الثوب هكا، نجيبو هنا يعني هكا كنديرو النقطه هنايا، نديرو النقطه هنايا. بالنسبه للفيزير غادي الفيزير نقطعو يعني قد هكا، وحتى هنا هاد البلاصه نحطها هكا ونصلح صافي. فهم بصح من تراسي خصو نتراسي كاع الجهات بزوج باش ما يجينيش الجيب عوج. يعني حتى هنا نتراسيه، لان غادي نخدمو على لافاس. هنا علاش نتراسيه؟ لحقاش باش نعرف فين ندير الفيزلين، يعني ماشي نمشي ندير الفيزلين هنا والجيب هنا، لا كنتراسيه هنا ونتراسيه هنا هنايا باش نعرف الجيب فين غادي يجيني، يعني باش الفيزلين نديرو في البلاصه نيشان صافي. كيما هكا الامام الاخر نتراسيو هكا، نجيو باش ندير واحد الطريقه باش كيجيو يعني في نفس البلاصه هكا. كنحطو واحد على واحد هنايا، كنديرو الطباشير مزيان هكا، نحطو هكا نحطوه نيشان، يعني واحد مع واحد
نريقلو هنا، نريقلو في الكتف هكا مزيان. كنجيو لهاد البلاصه نديرو هكا، ها هي كيخرج لنا منا ومنا، يعني باش ما نمشيو ندلوش نعاودو العبار يجينا نيشان ما يجيناش نيشان. كنحطو كنطبطبو هكا غادي يخرج لنا، كيكون هنا كيكون هنا، يكون غير الطباشير يعني مزيان كاليتي مزيانه باش هكا يبان لنا في الثوب منا ومنا. ونجيو عاوده هنا نديرو نقطه هكا، عاوده هنا نديرو نقطه هكا باش يعطينا بلاصه فين ندراسيو خط خفيف، لان هذا راه الوجه انا كنفضل ما نديروش بزاف طباشير، لان هاد الطباشير شويه بحال هاد النوع يعني صعيب باش يتحيد. صافي المهم كما قلت لكم هنايا نديرو الفيزلين ونديرو الفيزلين الاخر ونديرو هادشي هادو نديرو لهم حتى هما الفيزلين 4 ونوجدو نجيبو لا دوبلو نتاع الجيو. الا بحال بغينا نديرو الدوبلو لهادي نقدروا نخدمو مونطو بالدوبلو، بغينا ما نديروش الدوبلو ما نديروش، يعني ماشي مشكل، هذاك الشيء اختيار ديالكم. هي احسن حاجه كتكون بالدوبلو، ولكن كان دي فوا دي كليون ما يبغيوش، يعني الحساب يقول لك كيطلع لنا غالي ما يطلع لناش هادي ما يطلع، ما هو واحد ملي يخدم حاجه يخدم حاجه احسن، ولكن حنا كنمشيو على حسابهم هما. صافي بالنسبه لي موش غادي نفصلهم كيما نفصل الحوايج اخرين، يعني عادي. لكن يعني الا بغيتو تعرفوا لي موش غادي توليو ترجعوا للفيديوهات الاخرين غادي تتبعوهم، غادي تلقاو يعني فصلت الموش باش ما نزيدوش نطولوا الخدمه على يعني طولوا الفيديو اكثر. صافي المهم نتمنى يعجبكم الفيديو نتاع الفصاله، وان شاء الله غادي نحاول ندير لكم الخياطه يعني خاص نسرجيه ونوجد له الفيزين ونوجدو باش ندير لكم واحد النهار فيديو غير على حساب الجيب، ومن بعد عاد ان شاء الله ندير لكم باش نكمل لكم. الا كان الفيديو ما جاش طويل بزاف غادي نكمل لكم حتى الخياطه ديالو. كان طويل يعني حسيت به انه طويل غير في الجيب، لان الجيب شي حاجه مهمه يعني يكون نتبعوا الخطوات ديالو شويه بشويه. كان ما طولش غادي ان شاء الله ندير لكم يعني الكمال تاعو كامل، ان شاء الله غادي تشوفوه كيفاش يطلع. صافي ايوا ديروا لنا يعني الا عجبكم الفيديو ديالي ولا عجبكم الشرح ديالي، ولا كنتو بغيتو شي موديل ولا شي حاجه شي نوع ديال الاخر كتبوه في كومونتير بغينا هذا بعدا، وانا نحاول نفصلوا لكم ونخرجوا لكم ان شاء الله. تهلاو في راسكم وان شاء الله تستافدوا معنا.